السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة ويلكم أناليسيس، قناة خاصة بالتحاليل الطبية. النهاردة إن شاء الله هنبدأ نتكلم عن أسماء التحاليل الطبية، الاختصارات، إزاي تحليل الدكتور بيكتبه في الروشتة، وإزاي أقدر أقرأ الرمز بتاع التحليل وأقدر أعرفه، شروط إجراء بعض التحاليل، كل تحليل إيه الشرط بتاعه. أول تحليل هنتكلم عنه هو تحليل البول الكامل، بيبقى اسمه Complete Urine Analysis، الاختصار بتاعه CUA، بيتكتب كده في الروشتة. شروط إجراء التحليل دوت إن احنا بنبقى محتاجين أول عينة بول صباحا. ليه؟ لأن هي تبقى أكثر تركيزا. بنحضر العينة في كوب معقم، مينفعش إن احنا نستلم العينة في أي حاجة تانية، ومينفعش العينة يمر عليها ساعتين. تاني تحليل هنتكلم عنه هو تحليل البراز الكامل Complete Stool Analysis، اختصاره في الروشتة بيكون CSA. شروط التحليل ده برضو زي نفس الشروط بتاعة تحليل اليورين، يفضل أول عينة صباحا، العينة بتكون في كوب معقم ومش بيمر عليها ساعتين. بالنسبة بعد كده الكدني فاكشن تيست اللي هي وظائف الكلى، اختصارها KFT، عبارة عن اليوريا، الكرياتينين، اليوريك أسيد. في تحليل اسمه الألبيومين على الكرياتينين ريشيو، دي خاص بكفاءة الكلى أو تأثير السكر على الكلى، وهنا بنحتاج تاني عينة بول صباحا. بعد كده الفيروسات عندنا HAV اللي هو فيروس A، HBS أنتيجين فيروس B، HCV أنتيبودي فيروس C، HIV أنتيبودي اللي هو الإيدز. بعد كده هنتكلم عن وظائف الكبد، الليفر فاكشن تيست، اختصارها LFT. الوظائف الكبد بتنقسم إلى وظائف تصنيعية، وظائف تحويلية، ووظائف الإنزيمات بتاعته. هو طبعا الإنزيمات الخاصة بالكبد SGOT اللي هو الأست، SGBT الألت، الكالاين فوسفاتيز، الألبيومين دوت اللي هو الزلال ده بيتكون في الليفر، الجاما GT أو GGT، والبيليروبين سواء توتال دايركت اندايركت اللي اختصارها سيرم بيليروبين، والتوتال بروتين. دول كده من وظائف الكبد. بعد كده هنتكلم عن الليبيد بروفايل. الليبيد بروفايل مجموعة الدهون كاملة، بينقسم إلى تحليل الكوليسترول، ترايجليسرايد اللي هو الدهون الثلاثية، ال HDL اللي هو الكوليسترول النافع، LDL الكوليسترول الضار، وهنا بنحتاج صيام 12 ساعة للتحليل ده، ومسموح بس بشرب المية. بعد كده الكاردياك انزيم اللي هي انزيمات القلب، CK اللي هو بيسمى CBK، كرياتين كاينيز أو كرياتين فوسفوكاينيز، وCKMB واللي هو التروبونين. دي كده انزيمات القلب. بعد كده هندخل على الديابيتك بروفايل اللي هو البروفايل بتاع مرضى السكر أو تحاليل السكر. أول حاجة هنتكلم عنها هو تحليل السكر الصايم. تحليل السكر الصايم اختصاره FBS Fasting Blood Sugar أو FBG Fasting Blood Glucose. ده بنحتاج صيام من 6 ل 8 ساعات، ومسموح بس بشرب المية. البوست برانديال بلاد شوجر، سكر بعد الأكل بساعتين. هنا البيشنت بياخد العلاج بتاعه عادي، وبيحسب ساعتين بعد الأكل وبياخد العلاج. تحليل الراندوم بلاد شوجر اللي هو السكر العشوائي، ده احنا بنعمله في أي وقت. ال HbA1c اللي هو الجلايكوسيليتد هيموجلوبين أو الهيموجلوبين السكري، ده سكر تراكمي، ده بيبقى عبارة عن مخزون السكر في الجسم في آخر 3 شهور فاتوا. بعد كده هنبدأ نتكلم عن بعض التحاليل الخاصة بالأمراض الروماتيزمية. هبدأ أتكلم عن ال ASOT اللي هو الأنتي ستريبتوسيلين أوتتر، ده تحليل الميكروب السباحي، ده اللي هو بياخدوا له بنسلين لما بتكون النسبة عالية، بتبقى عبارة عن بكتيريا سباحية بتصيب منطقة اللوز. CRP ده اللي هو البروتين النشط. البروتين النشط ده بيكون بروتين بيفرزه الكبد في حالات الالتهابات. تحليل سرعة الترسيب، وسرعة الترسيب دي بتبقى عبارة عن سرعة ترسيب كرات الدم الحمراء خاصة بالالتهابات. لما بيكون في التهاب في الجسم بتبدأ سرعة الترسيب تعلى. بالنسبة لتحليل الكومبليت بلاد كاونت اللي هو صورة الدم الكاملة أو عد الدم الكامل، اختصاره CBC. احنا هنا بنعد كرات الدم البيضاء الوايت بلاد سيلز كاونت، وبنشوف الوايت بلاد سيلز ديفرنشيال اللي هي أنواع كرات الدم البيضاء. في أنواع معينة، كل نوع لما بيعلى بيبقى انديكيشن لحاجة معينة، عدوى بكتيرية، عدوى فيروسية، عدوى طفيلية. وبعدين بنشوف عدد كرات الدم الحمراء ريد بلاد سيلز كاونت، وبعدين بنشوف نسبة الهيموجلوبين
واخيرا بنشوف عدد البليتلت اللي هي الصفائح الدموية. بالنسبة للكالتشرز اللي هي المزارع، المزارع دي ممكن العينة عندنا تكون مزرعة يورين، اختصارها الدكتور بيطلبها مثلا يورين كالتشر اند سنسيتيفيتي يعني اختبار الحساسية، اللي هو احنا عايزين نعرف انهي مضاد حيوي مناسب للعدوى اللي موجودة عنده. اختصارها بيكون سي على اس اللي هي كالتشر سنسيتيفيتي. ممكن العينة تكون ستول، ممكن تكون سواب كالتشر من مسحة من العين، من الودن، من بص، من فاجينا. بيبقى شرط ليها الامتناع عن المضاد الحيوي مدة 48 ساعة قبل ما نعمل التحليل. بعد كده هنبدأ نتكلم عن تحليل اسمه الفيكال اوكالت بلاد تيست، FOBT، اللي هو الدم الخفي البراز. التحليل ده بيبقى مهم جدا لانه بيكشف عن لو في نزيف داخلي، كانسرز في القولون، في المعدة، قرحة. في 2 تكنيك ليه. التكنيك اللي هو الكيميكال، طريقة شغل معينة بيبقى لازم امتناع لمدة 48 ساعة عن جميع انواع اللحوم، الفجل، ادوية سيولة، روماتيزم، ادوية حديد. في immunological تكنيك ده مش بيحتاج اي تجهيز مسبق للمريض، طبعا نوع العينة بتكون ستول. بالنسبة للإميولوجيكال ده احنا بنطلبه في حالة مثلا لو احنا طالبين التحليل ده البيشنت دوت بياخد اوريدي علاج للسيولة، فطبيعي ان احنا مش هينفع نوقف له علاج السيولة، فهنعمل له الإميولوجيكال تكنيك. بالنسبة للسيمن اناليسيز او ليه اسم تاني الكازا دوت بيبقى جهاز ليه شاشة، ليه ميكروسكوب، يقدر ان هو يصور الحيوانات المنوية بطريقة معينة. هنا بيبقى شروط التحليل يشترط الامتناع عن الجماع مدة لا تقل عن 3 أيام، وما يعديش على العينة أكتر من تلت ساعة، وتيجي في كود معقم. تحاليل خاصة اسمها الإلكترولايت زي الصوديوم، البوتاسيوم، الكالسيوم، التوتال أو الأيونايد أو الفوسفورس اللي هو الفوسفور. فصيلة الدم اللي هي البلاد جروب، اختصارها ABO and RH. تحليل الجي 6 بي دي اللي هو جلوكوز 6 فوسفات دي هيدروجينيز، ده خاص بأنيميا الفول. الايرن بروفايل ده تحليل خاص بشوية تحاليل زي الايرن، الفيرتين اللي هو مخزون الحديد، الTIBC، الترانسفيرين. كل الحاجات دي ان شاء الله هناخدها بتفاصيل لما نبدأ نتكلم عليها تحليل وطريقة شغل كل واحد. الهوما IR ده تحليل خاص اسمه مقاومة الأنسولين، وده بيحتاج صيام 8 ساعات. تحليل PCR فيروس سي ده تحليل بيكشف عن الDNA بتاع فيروس سي، PCR HCV. في PCR HBV ده نفس التكنيك برضو بيكشف عن الDNA أو الRNA بتاع فيروس B. في بقى شوية تحاليل خاصة بتحاليل الإجهاض، بمعنى إن لو في بيشنت حصلت معاها حالة إجهاض متكرر، فهنا الدكتور ساعات بيشك إن هو يكون في طفرة أدت إلى الإجهاض ده، فبيطلب لها PCR فاكتور في جين ميوتيشن، PCR MTHFR، وبروثرومبين جين ميوتيشن. بعد كده هناخد الكواجيوليشن بروفايل اللي هو بروفايل خاص بعمليات التجلط. لو في حد داخل مثلا عملية بنطلب له تحاليل سيولة قبل العملية، واحدة داخلة مثلا عملية ولادة، أو حد بياخد علاج للسيولة اوريدي عنده جلطة أو حاجة بياخد علاج للسيولة، فبنطلب له بروثرومبين اسمه BT أو بي اكتيفيتي أو INR. BTT بليدنج تايم اللي هو الBT، وكلوتينج تايم اللي هو زمن النزف وزمن التجلط. في تحليل خاص بتجلطات اسمه دي دايمر، ده خاص بالتجلطات اللي ممكن تتكون مثلا على الرئة. برضو بيكون من التحاليل المهمة جدا في المعمل، وهناخد ان شاء الله تفاصيل عنه اكتر وطريقة الشغل بتاعته. الهيموجلوبين الكتروفوريسيس ده تحليل الفصل الكهربائي للهيموجلوبين، بنبدأ نعرف انواع الهيموجلوبين المختلفة. اذا كان في حالات انيميا متكررة بنقدر نعرف اذا كان حالة الانيميا دي بتكون وراثية، طفرة في جين معين من جينات او بروتين معين من بروتينات الهيموجلوبين. ستيرويد فاكشن تيست تحاليل وظائف الغدة الدرقية، T3 T4 TSH، فري T3 او فري T4. ده T3 اللي هو الهرمون الكلي، الفري اللي هو الحر بتاعه. سواء ده او ده هيبين لنا كفاءة الغدة الدرقية. تحليل الBTH او الباراثايرويد هرمون اسمه باراث هرمون، ده تحليل خاص بالغدة الجاردرقية، بيبقى مرتبط بنسبة الكالسيوم في الدم، وهنتكلم برضو عنه بتفاصيل اكتر قدام شوية. AMH الانتي موليريان هرمون، ده اللي هو مخزون البويضات. E2 اللي هو الاستروجين،
ال FSH كل دي هرمونات التبويض. ال LH دي دورة متكاملة إن شاء الله هنتكلم عليها بالتفصيل. PRL اختصار للبرولاكتين اللي هو هرمون اللبن. تستوستيرون اللي هو هرمون الذكورة سواء التوتال أو الفري. وفي تحليل اسمه جروث هرمون. وعندنا الكورتيزول، وطبعا الانسولين في منه فاستنج وبوست براندي، يا اما يتطلب صويا يا اما يتطلب بعد الاكل. بعد كده هنتكلم عن تحليل البريجنانسي اللي هو تحليل الحمل. بريجنانسي اختصاره بيتا اتش سي جي كواليتيتيف يعني نوعي، عايز اعرف هو بوزيتيف او نيجاتيف. تحليل حمل عادي ولازم تكون البريود متاخره عن ميعادها عشان يبدا الهرمون بتاع الحمل يبان. بيتعمل سواء يورين او سيرم، وطبعا في البلاد بيكون ادق. البيتا اتش سي جي كوانتيتيف ده اللي هو الحمل الرقمي بيطلع بالنسبه. هنبدأ نتكلم عن التيومر ماركر، دي تحاليل خاصة بدلالات الأورام. ال AFP اللي هو الألفا فيتو بروتين ده خاص بأورام الكبد. ال CA 15 و3 أورام الثدي. CA 19 و9 ده خاص بالأورام اللي بتكون موجودة على البنكرياس. وال CA 125 أورام المبيض. طبعا التحاليل دي مش بتبقى سبيسيفيك قوي لأن هي بتبقى مرتبطة أكتر بالإشاعة وحاجات تانية كتير هنتكلم عليها برضو. CEA أورام القولون. البي اس اي اورام خاصه بالبروستاتا. الثيروجلوبين دي اورام خاصه بالغده الدرقيه. في بعض التحاليل الخاصه بالمناعه بتاعه الجسم زي ال ANA، الانتي DNA دبل ستراند. في الاميلويد A بروتين. انتي CCB ده خاص بالامراض اللي هي خاصه بيشخص الروماتويد اكتر، الروماتويد. الثيرويد انتي مايكروسومال انتي بودي. ثيرويد انتي بيروكسيديز ليه اسم تاني TBO، دي خاصه بالانتي بودي الخاصه اللي بتهاجم الغده الدرقيه. دي كلها حاجات اميونيتي مناعيه. في تحليل اسمه تورش دوت بيجمع لي شويه تحاليل مع بعض. التي اختصار توكسوبلازموزيس. IgG و IgM. IgG و IgM دي انتي بودي هندرسها قدام شويه. الR اختصار للروبيلا سواء IgG او IgM. والسي اختصار للسيتوميجالو فيروس اللي هو CMV، سيتوميجالو فيروس IgG و IgM. واخيرا الهيربس IgG و IgM. دي كلها فيروسات ممكن تصيب الرحم، تصيب الجنين فتؤدي الى الاجهاض، فبتطلب لبعض الحالات. تحليل الفيدال اللي هو اسمه التيفود ده ممكن الدكتور يطلبه برضو للبيشنت. في تحليل اسمه بروسيلا دائما بيرتبط بالفيدال، ممكن الدكتور يطلبهم مع بعض. نيجي لتحليل مهم جدا بيطلب تقريبا نسبة 90% من الناس، ال H بايلوري انتيجين اللي هو الهيليكوباكتر بايلوري، ده الميكروب الحلزوني. في منه نوع في البراز وفي الانتي بودي بتاعه في الدم. طبعا هو البراز بيكون ادق لان الانتيجين نفسه بيكون موجود في الستول.